علشان خاطر سعادتك لازم تركز في المفاهيم اللي اتكلمنا فيها في الحلقات اللي فاتت، وعلشان توصل بسهولة لسعادتك لازم تتحكم في أفكارك وفي انفعالاتك. وعشان تعرف تتحكم في أفكارك وانفعالاتك لازم تعرف إن في حاجة لو موجودة جواك هتبقى معيق جدا إنك تتحكم في أفكارك أو تتحكم في انفعالاتك أو توصل بسهولة لسعادتك. إيه المفهوم ده؟ مفهوم بيسمى في علم النفس الإيجو أو الأنا، اللي هو بيسمى في الدين الكبر. معظم الناس بوعي أو بلا وعي عندهم درجة من درجات الكبر. بيقولوا إن 95% من الناس فيهم كده. الكبر إحنا في العامية المصرية أو في العامية العربية بنشير إليه بمفهوم كلنا بنتداوله عادي جدا ولكنه خطير جدا وخطأ جدا، هو مفهوم الكرامة. بيقول علماء النفس إن هم مش عارفين من أين أتى هذا المفهوم، وعملوا اختبارات على أكتر من شخص وجدوا إن كلمة كرامة مفهومها عند كل شخص مختلف تماما عن الشخص الآخر، ولكنهم وجدوا نتيجة مرعبة، أنه عندما توجد الكرامة يوجد كره، يوجد حقد، يوجد غضب، يوجد ضرب، يوجد قتل، يوجد مشاكل، يوجد حروب. إيه ده؟ أتحدى ويتحدى علماء النفس أن توجد صفة إيجابية مع كلمة كرامة. عمرك سمعت واحد بيقول أنا أخدت مراتي في حضني عشان كرامتي؟ عمرك سمعت واحد بيقول أنا قلت لواحد أنا آسف عشان كرامتي؟ مستحيل. لازم تلاقيه ضرب عشان كرامته، شتم عشان كرامته، قتل عشان كرامته، غضب عشان كرامته، رفع قضية وهزق واحد أو عمل له مشكلة عشان كرامته، حارب عشان كرامته، موت عشان كرامته. عند الكرامة اعرف ان كل حاجة سلبية وهي الكبر، وسيدنا محمد قال لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. وانا من وجهة نظري بقول انه مش هيدوق طعم الجنة لا في الدنيا ولا في الآخرة، لأن الدنيا فيها طعم للجنة وهو السعادة والراحة النفسية والاطمئنان. الإنسان اللي عنده الإيجو عالي أو الكبر عالي أو زي ما بيقولوها بالعامية كرامته ناقحة عليه، قلما يكون هادئ مطمئن سعيد. بل إنجاز التعبير ساعات في المركز بيقولوا لي أنا عندي نار قايدة جوايا، هي نار في الدنيا نفسية وقد تكون نار في الآخرة صعبة شوية. الإنسان اللي عنده إيجو أو عنده كرامة عالية اعرف وتأكد أن المغذي الرئيسي للكرامة هو كل حاجة سلبية اللي هي بنرمز لها في الدين بالشيطان. أول ما تقول أنا عملت كذا عشان أحافظ على كرامتي، تأكد إن الشيطان هيكون مبسوط، وتأكد إنك عملت حاجة غلط، وتأكد إن ربنا لن يكون راضي عن اللي انت عملته لكي تحافظ على كرامتك من كلمة كرامة. اعرف إنك لما تعمل حاجة عشان ترضي ربنا تأكد إنك هتكون مرتاح، وتأكد إن اللي انت عملته سيكون صادما ومتعارضا مع أي حد بيتكلم عن كلمة كرامة. نكمل عن موضوع الكرامة الخطير بعد الفاصل. ورجعنا لسعادتك بعد الفاصل ولازلنا نتحدث عن موضوع الكرامة اللي قلنا إن كل العلماء بيقولوا محدش عارف كلمة كرامة دي جت منين. في بعض الناس بيقولوا ولقد كرمنا بني آدم، إنها جاية من كده. اعرف إن ربنا سبحانه وتعالى في الآية دي يقصد أن ربنا كرم الإنسان على سائر المخلوقات. مش معناها أننا مكرم من شخص على شخص آخر، كلنا كبشر وكإنسان على نفس الدرجة من التكريم. ولكن يا ترى هل هي دي مفهوم الكرامة؟ لا، مفهوم الكرامة زي ما قلنا هو كبر متخفي باسم جديد اسمه كرامة. اقعد مع نفسك كده وفكر ايه اللي انت عملته صح يرضى عنه ربنا ويرضى عنه سيدنا محمد عشان ترضي كرامتك. صدقني لن تجد. طب فكر تاني، هل الشيطان قاعد راضي عنك
هتلاقي معظم الحاجات اللي انت بتعملها لكي تحافظ على كرامتك من وجهة نظرك لا ترضي إلا الشيطان، وفي الغالب بتقلل من قيمتك عند الشخص اللي قدامك. نضرب مثال في الحياة الزوجية، لأن هو من أكتر الحاجات اللي بتظهر فيها الكرامة المشاكل الزوجية. زوجة عرفت مثلا إن جوزها عمل حاجة غلط، يعرف واحدة عليها أو عنده علاقة بأنثى أخرى، قد علشان تحافظ على كرامتها من وجهة نظرها تتعامل معاه بأسلوب قاسي، تعمل مشكلة، تعمل أي حاجة فيها غل وفيها كره انتصارا لكرامتها. خلونا نروح للزوج. هل هي دلوقتي هتعلى في نظره ولا هتقل من نظره؟ طيب نرجع للزوجة تاني. اللي هي عملته ده بيرضي الله سبحانه وتعالى ولا بيرضي الشيطان؟ طب في الناحية العلمية هيؤدي إلى إن الحياة تكون سعيدة ولا إلى انهيار الحياة الزوجية؟ طب خلونا ننسى كلمة كرامة ونعمل حاجة ترضي ربنا بلا كبر وبلا غرور وبلا إيجو وبلا أنا وبلا كرامة. لو راحت قالت له بمنتهى الهدوء أنا مصدومة فيك، أنا ما كنتش أتخيل إن أنا أبقى براعيك وبراعي ربنا فيك قوي وإنت تعمل كده، ربنا يسامحك. ربنا قال كلكم راع كلكم مسؤول عن رعيته، وأنا من رعيتك، يعني لازم ترعاني، أنا سايباك لربنا. هي قدام الزوج هتكبر في نظره ولا هتقل في نظره؟ طب هي لما تعمل كده هتبقى مرتاحة ولا جواها نار؟ طب هي كده بترضي ربنا سبحانه وتعالى ولا بترضي الشيطان؟ الموضوع صعب شوية على بعض الناس اللي عايشين من صغرهم على موضوع الكرامة وأخذ كل حاجة بالقوة أو بالغضب أو بالعنف، ولكن مع الكرامة صدقوني لا يوجد راحة نفسية ولا هدوء ولا اطمئنان. قد توجد مشاعر تشفي أو مشاعر غل ومشاعر راحة بسبب الانتقام، ولكن هذه المشاعر لا تدوم، سرعان ما تنقلب بضيق واكتئاب وإحباط وخنقة، لأن الإنسان لا يمكن أن يجمع بين مشاعر الكبر أو الغرور أو الأنا أو الإيجو، وهي علميا من أكبر المشاعر السلبية، لا يمكن أن يجمع بينها وما بين مشاعر الهدوء والراحة والسكينة والاطمئنان. يدي يدي، وبالتالي لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر، وهيفضل عايش في نار نفسية وألم نفسي طول ما جواه كبر وطول ما جواه إيجو وأنا عالية. كل ما تبقى بسيط وهادي ومرتاح هتعرف تبقى سعيد مستمتع. نتعمق أكتر إزاي تكون بسيط وتاخد كل حاجة ببساطة في الحلقة الجاية إن شاء الله. أشوفكم على خير.